يقولون أم البنات لهالدنيا شيانة، ويدرون إن الخوف في القلب شيانة. الهم نثر علي إن الفرح ما أشوف وقعد قباله، ما يصير كذي يا موسى. انتي لازم تاكلين، انتي على لحم بطنك. ايش اقول للشعب يا سلطان؟ ايش اقول؟ اقول لبنتك ضاحت، شقت الارض وبلعتها. ايش اقول؟ مو زين يا مريم تقولين كذي، مو زين. سمو بالرحمن. وانتي علامتش تطلعيني كذي؟ وانتي ليش تخلين البنيه تطلع بروحها بالفريج؟ يوم طلعت كانت الدنيا بعدها ما ظلمت. يما كانت عندي من العصاري، ما طلعت الا والدنيا سفر بعدها ما صار ظلمه. شوفي انتي من عرستي همي صار ببيتك، مالك شغل بهالبيت. موزه مو وقت الحين. يا تقولين كلمه سنعه تحطي لسانك بلهاتك. خليها يمه خليها. الحين تسوي نفسها مول مسكته، قلبها على خيتها. والله في مره سالتيها اذا هي معتازه شيء، فيها شيء؟ اي بس مو انا اللي خليت اختي تطلع بانصاف الليالي بالفريج. يا مو السنع يا الخدومه. مو وقتك، مو وقتك. بس مريم سموا بالرحمن علامكم، علامكم يا بنات. أمكم قاعدة، سموا بالرحمن علامكم. قومي قومي معاي، قومي قومي، تعالي امشي قدامي، امشي امشي، استحوا على ويوكم، امشي امشي قدامي، امشي. شفتيها جليلة الحياة فوق شينها قوات عينها. انت ايش قاعدة تسوين؟ ما تشوفين أمك قلبها قاعد يتقطع وانتو قاعد تعاوشون شنكم يا هاي؟ ايش تبيني أسوي؟ ما أدري، لو أدري كان شرت عليك. أنا بشوف غازي بكلمة، يمكن يقدر يساعدنا. غازي تعرفين وينه؟ نطري هني. إن شانك ورا السالفة تحتش، البنت وينها؟ سلطانة شنك قمتي تعدين حدودك؟ غازي لا تلف وتدور معاي، البنت وينها فيه؟ لا تحاتينها بأمان، بأمان. إنت شنو؟ إنت ما تخاف ربك؟ البنت بزر يا غازي. يا مسكينة، أتسوي روحك مسكينة على راسي. ترى انا وياك نفس المركب، بطلتي حلتك طبع نايمي. مخبيه مخبيه وقتشي بقلبي، ما ادري تفكرين فيه. ان صار في البنت شيء ما راح تشوف الخير، انا ما راح ارحمك. انتبه الام، البنات ما لهم شغل. كثرين حجي. موزة تنطرك برا. اي من الاول. من الاول هذا الحكي عشان ارضى عليك.
مرينا بيت بيت، طقيت باب باب، يعني شنو؟ بنيتي راحت مني؟ يا يما فالك ما قبلناش هالحكي. هذه ما هي أول مرة. ما أبي أفقد ظناي. حكيك، خلينا نطق هالباب، تعالي. منور مناير، ألعب راس العاير، أبوها خالد وأمها سوير. من أنت؟ ما عرفتيني؟ أنا مناير. مريم، إيش فيك؟ مشينا. الوضع يخرع، أنا وايد خايفة، ما أدري شلون قلبي يطاوع يسوي كذي. صدقًا حتى أمي خايفة علي، ما تبيني أطلع مكان غير الشغل ورد البيت. معلومة، لأن إذا صار فيك شيء بموت من الخير عليك. بسم الله عليك، فيني ولا فيك؟ إذن أي شيء تبيني كلميني. أوطر شي أحد من الصبيان اللي بالفريج يجون القهوة، ما بي شي يقرب صوتك. يلا وصلك. ينيت تبي أمي تمسح رقبتي؟ لا خليك، أصلا بيتنا أقرب من بيتكم، أنت وراك درب. يلا روحي. تعال تعال، بتروح الجاي؟ شنو؟ قولي أحبك. ما في أحد، قولي أحبك. دير بالك.